قبل شوية رادوا تعزيزات، فاليوم اني سيطرة سيطرة. واضح، بارك الله فيك. يلا. اليوم طشرناهم الطشر ما عندنا شيء، ما عندنا شيء يا زلمة جوي. You know English. حنتوشيات راح نراويكم غير نشوفكم. خليهم يقدمون. كمل علي. بالك بالك، خلي تفر الباب. يلا جيناكم بالباب. وينكم لكم وينكم؟ علاوي علاوي علاوي، شو لك دخل؟ لك لك هسه عرفت السيناريو شلون صعب. سيارتك شنو؟ عمي محمد طماطه خايسة هاي بالسيارة بالبدي.